السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله يومكم بكل خير وبركة. درس اليوم غير عن باقي الدروس السابقة، وهذا النوع من الدرس هو الدرس وبنفس الوقت تدريب عملي على الهكر الأخلاقي واختراق المواقع بشكل آمن. ما يكفي أنك تتابع دروس وفيديوهات بدون تطبيق عملي. التطبيق العملي مهم في مجال أمن المعلومات، وتساعدك على تثبيت المعلومة وبعد تطور نفسك في هذا المجال. كثرة التدريب والتطبيق العملي من أهم الأسباب اللي ترفع مستواك العلمي والثقافي في مجال أمن المعلومات. وكل المدرسين اللي درست تحت أياديهم كانوا يركزون على هذه النقطة، وهي نقطة التدريب والتطوير المستمر. يعني لازم تحاول تطبق كل معلومة تعلمتها أو رايح تتعلمها، وترى تأثيرها السحري في تثبيت المعلومة، وبتلاحظ تطوير كبير في مجال معرفتك في هالمجال. في كثير من المتدربين أو المهتمين في مجال أمن المعلومات يقول لك صار لي فترة طويلة وللحين أحس مستواي عادي أو مستواي مو قاعد يتطور. وإذا سألت من ناحية هل أنت تطبق أو لا، تكتشف أن هذا الجانب مهملة. صحيح أن في كثير يطبقون تطبيق عملي، بس الوقت اللي يقضونه في التطبيق العملي قليل وما يعطونه حقه. فهذا هو السر في تدريب المتدرب أو المهتم في هذا المجال. فلا تهمل هذه المرحلة، مرحلة التدريب والتطوير والتطبيق المستمر. اليوم إن شاء الله درسنا راح نتعرف فيه على موقع، وهذا الموقع يعتبر من المواقع الجميلة في تطبيق اختبار اختراق المواقع بشكل آمن وقانوني. هذه هي واجهة الموقع. مثل ما نلاحظ أن هذا الموقع ما يتطلب تسجيل دخول أو تسجيل أي بيانات، بس ادخل الموقع وطبق. الموقع يحتوي على أكثر من مرحلة أو ليفل. كل مرحلة ومرحلة تتعداها بتكون أصعب. يعني المرحلة الأولى بتكون أسهل، المرحلة الثانية أصعب بشوي، المرحلة الثالثة إلى لين ما نوصل للمرحلة 34. وكل مرحلة ومرحلة في لها طريقة معينة أو في لها تحدي معين لازم تحل هذا التحدي علشان تنتقل للمرحلة الثانية. علشان نتدرب كل مرحلة قبل ما أحلها بوقف الفيديو فترة، حاول تحل هذه المرحلة بأسلوبك وطريقتك ومعرفتك الخاصة. بعدين كمل الفيديو وشوف هل حلك كان صحيح، وإذا صعب عليك تشوف وين الصعوبة كانت وحاول تدرب وتطور نفسك. في بعض المراحل في لها أكثر من حل، رايحين نطبق حلين، فأنت حاول تحل أسلوبك. المرحلة الأولى راح أحلها معاكم بس علشان تفهم فكرة الموقع، وبعدين حلها لحالك قبل لا تكمل الفيديو. وإن شاء الله راح نختم كل المراحل من الصفر إلى 34، بس أكيد ما راح يكون في فيديو واحد، راح تكون في عدة فيديوهات، وأنت حاول قدر المستطاع أنك تحل كل هذه المراحل. المرحلة الأولى مثل ما نلاحظ أو المرحلة صفر، أعطاك اليوزر نيم والباسورد. ندخل على الرابط، وشيء طبيعي نحط اليوزر نيم والباسورد اللي شفناهم من شوي. بعد ما دخلنا على الموقع في هذا الموقع لازم نطلع الباسورد. هذا الباسورد اللي بنطلعه بيكون هاي الباسورد الخاص اللي نفتح فيه المرحلة اللي بعد. فهذه هي فكرة الموقع، يعني ما تقدر تتجاوز مرحلة إلا لتفتح المرحلة السابقة وتطلع الباسورد يلي يوديك للمرحلة اللي بعد. هذه المرحلة بما انها صفر فهي من اسهل المراحل، ومثل ما خبرناكم سابقا ان اي موقع تحاول تفحصه في البداية لازم تشوف السورس كود او الفيو سورس. شيء بسيط، بس من الفيو سورس او السورس كود حصلنا الباسورد يلي يودينا للمرحلة اللي بعد. فناخذ كوبي على الباسورد ونحاول نرتب الباسوردات او الاشياء اللي نحصلها في نوت بوك او ملاحظة. نحط مثلا المرحلة الاولى اليوزر نيم مع الباسورد، علشان بعدين ترجع لهم مع الايام القادمة او في المراحل القادمة. فالحين بعد ما حصلنا الباسورد، فالحين تقدر تنتقل للمرحلة الثانية. فبوقف الفيديو شوي، حاول تطبق التطبيق الثاني او المرحلة الثانية وتحاول تطلع الباسورد، بعدين ترجع تكمل الفيديو. الحين ننتقل للمرحلة اللي عقب. مثل ما نلاحظ ندخل على الرابط. بعد ما ندخل على الرابط بيطلب منا اليوزر نيم والباسورد. اليوزر نيم مثل ما شفنا المرحلة السابقة، والباسورد بيكون نفس الباسورد اللي طلعناه في المرحلة اللي راحت. مثل ما نلاحظ هذه المرحلة يقول لك ان الرايت كليك بلوك. في كثير من الواقع
فيها حماية أو نوع من الحماية إنه يمنع عنك الرايت كليك، فهني مثلا مانع عنك الرايت كليك. فشلون تعرض السورس كود؟ السورس كود بدل الرايت كليك بنضغط كنترول يو، وبهذه الطريقة قدرنا ندش السورس كود مال الصفحة واستخرجنا الباسورد اللي يودينا للمرحلة التالية. ونفس الشيء نرجع مرة ثانية على الملاحظة ونحط الباسورد مع اليوزر نيم اللي حصلناهم علشان نستفيد منهم في المرحلة القادمة. الحين ننتقل للمرحلة التالية، فالحين تقدر توقف الفيديو وتحاول تحل المرحلة الثانية. الحين نكمل الحل ونفتح المرحلة التالية. شيء طبيعي بيطلب منك الباسورد واليوزر نيم، وهذا الباسورد واليوزر نيم اللي طلعناهم من المرحلة السابقة. ندخل على هذه المرحلة فيها تحدي ثاني، يعني كل مرحلة ومرحلة التحدي يصعب. فهذه المرحلة نفس الشيء مثل ما تعلمنا سابقا، ان اول شيء تروح للسورس كود. هذا السورس كود اول شيء تروح للسورس كود، نفتح السورس كود بنلاحظ هذه المعلومات. مثل ما نلاحظ حصلنا ملف، نروح نحاول نفتح الملف في ال URL، ناخذ كوبي حق الملف، ناخذ الملف وبعدين نحط نهاية الرابط. بعد ما حذفنا الفايل دخلنا على فولدرات الموقع. هذه فولدرات الموقع بنحصل فيها فايلات. في كثير من المواقع موجود فيه هذا الخطأ الأمني، وإذا دخلت على هذا الفايل بتحصل كثير من الملفات اللي ممكن تكون هذه الملفات تحتوي على معلومات حساسة في الموقع. بعد ما دخلنا الملف حصلنا الباسورد واليوزر نيم اللي تفتح لنا المرحلة التالية. والحين بعد ما حصلنا الباسورد واليوزر نيم حق المرحلة القادمة، نروح لملف الملاحظات ونحط اليوزر نيم والباسورد حق المرحلة القادمة. تقدر الحين توقف الفيديو وتكمل التحدي اللي عقب. في هذه المرحلة بعد نفتح الملف مرة ثانية ونكتب اليوزر نيم والباسورد اللي تحصلناه من المرحلة السابقة. في هذا الملف شيء طبيعي، أول شيء نروح نشوف السورس كود. فالسورس كود ما حصلنا أي معلومة تفيدنا مثل المراحل السابقة. ففي بعض ما خبرتكم قبل، في بعض السورس كود أو مصادر الصفحات ما فيها أي معلومة تقدر تفيدك في اختبار اختراق المواقع. نضيف في نهاية الرابط robot_test.txt. في كثير من المواقع عندهم هذا الملف، أي موقع تقدر تروح تجرب تحط هذه الملف عبارة عن أنه يطلع لك الملفات اللي يحاول يخفيها صاحب الموقع من محركات البحث جوجل أو إلى آخره. فبنلاحظ هني أن في ملف صاحب الموقع أو في التحدي حاول يخفيه، هذا هو الملف. فنروح ناخذ الملف ونضيفه في نهاية الرابط علشان نفتح الملف. حصلنا الملف نحاول نفتحه مرة ثانية، بنحصل اليوزر نيم والباسورد يلي تفتح لنا المرحلة التالية. نرجع مرة ثانية للمفكرة ونرتب شغلنا ونحط الباسورد بعدين اليوزر نيم. الحين بعد نوقف الفيديو مرة ثانية ونحاول نحل المرحلة التالية. بعد ما حاولنا في فتح المرحلة التالية حل المرحلة هذه، نروح ناخذ الباسورد واليوزر نيم اللي طلعناهم في المرحلة السابقة ونحاول نفتح هذا التحدي. مثل ما لاحظنا ان التحدي يقول لك حنا ما راح نقدر نفتح لك هذه الصفحة حتى تكون شرط انك جاي من هذا الرابط. حل هذا التحدي
فيها تريك خفيف، وهذه هنا لازم نستخدم برنامج البروكسي، برنامج اللي هو البيرب سيوت او الزاب. هذا شنو يقول لك الرسالة فيها؟ يقول لك ان انت عشان نفتح لك هذه، يعني معنى الرسالة ان علشان نفتح لك الصفحة او علشان يكون لك صلاحيات انك تدخل هذه الصفحة، لازم تكون شرط انك جاي من هذا الرابط. يعني مثلا اذا دخلت مثلا رحت جوجل وسويت بحث عن اي شيء موجود في جوجل ودخلت هاي الموقع يدري انك انت جاي عن طريق جوجل. مثلا انا ارسلت لك رابط او ارسلت لك موقع عن طريق الواتساب، ودخلت الموقع عن طريق الواتساب، الموقع يدري انك انت جاي عن طريق واتساب. مثلا ارسلت لك رابط عن طريق الانستغرام الدايركت مسج او موقع، فانت دخلت هاي الموقع، فالموقع يدري انك انت جاي عن طريق الانستغرام. هذه كلها تطلع في الهيدرز. بعد ما فهمنا الفكرة في هذه التحدي، نروح نفتح برنامج البورب سويت علشان نحل هذا التحدي. انا حاليا قاعد استخدم نظام كالي لينكس، بعد تقدر تستخدم نظام الويندوز. هذا البرنامج ينزل على النظامين الكالي والويندوز. هذه واجهة البرنامج، ومثل ما خبرتكم سابقا لازم تتدرب وتفهم هذا البرنامج او البرنامج الثاني اللي هو الزاب. وشرحت لكم قبل البروكسي. نروح على الاوبشن علشان نتأكد شنو هو الاي بي اللي هو 127.0.0.8080. نروح في اعدادات المتصفح ونتأكد من ربط المتصفح بالبروكسي. مثل ما نلاحظ لازم تحط هذه نفس البيانات الموجودة في البروكسي، الاي بي والبورت. بعدين نضغط على اوكي. وفي هذه الطريقة ان اي عملية ارسال الباكج من المتصفح الى الانترنت لازم تمر عن طريق البروكسي، ونحاول نعدل فيها. وهذه شرحتها في دروس سابقة. نرجع مرة ثانية للبرنامج ونتأكد ان البروكسي شغال او الانترسبت شغال علشان نعترض الباكج. نروح للموقع ونسوي تحديث او ريفرش، على طول صاد البروكسي. مثل ما نلاحظ هاي الجيت index.ph الهوست اللي هو الموقع اللي انا موجود فيه، هذا هو الموقع، وهالاندكس اللي هو الفايل اللي طالبينه. مثل ما نلاحظ ان الباكج للحين ما طلع، قاعد يسوي لودينج. بعدين اليوزر ايجنت مثل ما قلت لكم هذه معلومات المتصفح والجهاز. مثل ما نلاحظ هنا الريفير، هذا هو من وين جاي مثل ما خبرتكم. فهنا لازم نحذف الرابط ونروح ناخذ الرابط من الرسالة اللي طلعت لنا ونحطها في هذا الرابط. ناخذ كوبي للرابط ونرجع مرة ثانية لبرنامج بيرب سويت، نحذف اللينك ونحط البرنامج، نحط اللينك ونسوي فورورد، ونجحنا وطلعنا الباسورد واليوزر نيم اللي تفتح لنا المرحلة التالية. هذه حل هذه المرحلة. نرجع مرة ثانية للمفكرة ونحط البيانات اللي استخرجناها، الباسورد واليوزر نيم. لازم نرتب شغلنا علشان إذا في حالة إذا بترجع لمرحلة سابقة أو في حالة إذا بترجع لمرحلة سابقة تكون هذه الأشياء كلها مرتبة عندك. تقريبا اليوم حلينا معاكم 5 تحديات، تقدر تروح تستمر وتكمل في التحديات القادمة وتحاول تحل كل تحدي وتحدي على حسب علمك ومعرفتك. وإن شاء الله بنتقابل معاكم في فيديو قادم ونحل باقي التحديات الثانية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.